مساء الخير على عيون كل من يشوف الفيديو وعلى كل متابعين إن شاء الله. طبعا كالعادة كل يوم أقعد الصبح أول ما ألقي نظرة على المطبخ أشوف شو مسوين وش ما مسوين بالليل. فجيت لا مو مثل كل يوم، يعني شوية مو حل هوسة. خليت الغوري على النار وغسلت المواعين، خليته على نار هادية، بس أنا قاعدة ورحت فوت الملابس غسلتهم بالليل. الصبح نار صايرات، سبحان الله الجو مشتعل نار. جبتهن أعزلهن كل واحد ملابسه بمكان يعني واحد. أكثر فقرة ما حباية تعزيل الملابس، طلع كل واحد ملابسه واحد. ريوقي بس حليب تريق بس حليب واي. أصلا ما أشتهي، ما دام واحد هيك ما يشتهي ياكل فأشرب حليب بس. خليت الفاصوليا على النار على الهيتر مثل ما تشوفن بنات، ما خليت عليها كل شي بس ملح وماء، وخليها كثر لها ماء على مود تستوي على كيفها. ونقعت الدجاجة حتى شنو أخليها هي وريشها والبتاع مالها بالفرن بعد وقت يعني كلها نايمة وش اسمه، والفاصوليا همين راد لها وقت على ما تستوي، خليتها تذوب الدجاجة على راحتها. قلت أنظف الفرن. بنات الفرن هذا صار عندي تقريبا يمكن 2012 لو 2013 أنا اشتريت هذا الفرن، ومو بس على يدي شاف الضيم هذا الفرن لو يحكي كان حكى كان انهزم. اي والله الحمد لله على كل حال. يعني صاير تعبان فد مرة، بس مثل ما قلت أنا ما هسه بهذا البيت ما أشتري أي شي، شلون ما هذا يقضي يعني شو اسمه شغلاتي. ما أشتري غرض جديد بهذا البيت، لا يبين بيه ولا حرامات، يعني باكر هم من تحول يتكسرن وهاي. فقلت ما أشتري إلا تحول إن شاء الله بخير. المهم الحمد لله ممشي حاجتي. والله بنات جلفت وجلفة يعني حيل، بس شنو بمثل هذا زنجار جنزار مدري شو يسمونه، ما يحث يعني قد أفرك يطلع، ما أعرف يعني شلون أو شنو نوعية الفرن دا. أريد أشتري فرن جديد بحيث ما يزنجر، خلاص نوعية مضبوطة يعني مجربة. أريد أشتري يعني المرة فرن هو العمر. يعني أنا شايفة بعض أفران بداخلهن شلون الحجر الهاي ما يخربن. بنات أنا الفاصوليا خليها بس تفور 5 دقايق هيك ربع ساعة وأطفيها، يعني هي بعد ما مستوية بس أطفيها وأخليها إلا تنزل كلها، تنزل الفاصوليا يعني تصير قاعدة جدرية جوا الماء تنزل كلها. بعدين أرجع أشغل عليها النار، راح تستوي عجن بسرعة. هاي الطريقة يعني دائما جربتها أحسن ما أخليها تظل تفور إلا تستوي، لا تفور 10 دقايق ربع ساعة وأطفيها، خليها مثلا 10 دقايق هيك طافي عليها النار، وبعدين أرجع أشغلها فراح تستوي بسرعة يعني بدون تنقع، بدون ما نقع الفاصوليا. بس أنظف مكان الفرن ورجعه غسلته على مود أشغله وأخليه هم يحمى وهم ينشف لأن شبع ماي هسه. فشغله وأخليه إلا يحمى فد مرة وش اسمه ينشف ويحمى على مود أخلي الدجاجة بيه. شوفوا بناتي شلون الداخل ايش قد يعني جلفته هاي، يبغى زنجار ما يروح يعني من عنده هذا الزنجار. فشنو أريد نوعية مضبوطة فرن بحيث مجرباته انتن، حتى إن شاء الله بخير منه تحاول أخذ فرن يعني بحيث ما يزنجر خلاص.
بنات مو تقول إن مسوياتي نص دجاجة وما أدري شنو، تقول هم تقعدين تفلسفين براسي. ترى بس أنا وولادي 2 وواحد منهم ما ياكل لا لحم ولا دجاج، نباتي. فسويت هاي يعني حتى يجوز حتى يبقى منها، يعني ما راح تخلص أصلا. خليتها بالفرن يعني بعد ما حمل الفرن ونشف، خليتها ما خليت عليها كل شي بس ماجي وملح وورقار فقط، ما خلي عليها شي. ما يعجبني طعم الدجاج، أحس هيجي أطيب. شفتم بنات هسه نزلت الفاصوليا، قلتلك نورة ما فارت، ظلت تفور، طفيتها وخليتها إلا تنزل هيج وأرجع أشغل الهيتر عليها، فراح تستوي يعني بوقت أقصر من ما تخلينها تظل تفور. وهنا كملت الهوسة، ما غسلت الفرن وسويت الغدا، رجعت أنظف المغسل والمواعين الصارت. وبالنسبة للتعليقات السلبية والانتقادات، شنو رأيك إن تروحين تنتقديني على اليوتيوب؟ هناك أحسن لكن انتقديني علقن بكيفكن، والله ليش بس على التيك توك؟ اليوتيوب هم موجود عندي قناتي وبيها فيديوهات كاملة، روحي انتقديني هناك. عادي عادي يعني أستقبل كل انتقاداتكن وكل تعليقاتكن برحاب الصدر، وعادي بالعكس متونسة تصدقين أضحك وياكن على تعليقاتكن. عادي، فأخذ راحتكن، روحن على اليوتيوب. اي والله على مود التعليقات السلبية تذكرت نسيت ما خليتها ويا الدجاجة، فهسه هاي العيون كنا خليها ويا الدجاجة شلون تنشوي تحمص. هسه بديت أسوي التمن الرز، والله خلاص التمن الطوال، فشنو راح أسوي من التمن العادي؟ تعرفين هذا التمن العادي يعني الرادم دارا، مو مثل التمن هذاك الطوال، شلون يعني شلون ما تطبخينه يجي بيدك، بس هذا شوية لازم تدارين وشعرية وهاي على مو شنو لا يتلازق شي بشي، فأنا كثر شعرية ويا هذا التمن العادي يعني. أما لو تمن طوال مرات ما أخلي شعرية، ما لقيت تعجبني ويا التمن، بس لأنه تمن عادي فأخلي شعرية وأكثر شوية، أخليه يعني لما تحمص تصير شقرة شوية. يعني لون الشعرية ما يعجبني يصير حيل لونها على قهوهي شون أو شقرة فاتح، لا تشقر مثل هذا اللون. هسه هذا اللون بالضبط هيك يصير حال، يعني يعجبني هيك لونها كافي، لا أغمق ولا أفتح. فأخلي التمن عليها، أخلي بس ملح وماجي ومي، يعني أنا متعودة مناسب على النظر، عارفة المي بدون قياسات. بنات هذا التمن العادي يعني شقد تقلين، يعني شقد تحمسينه بل هذا ويا الشعرية والزيت أحسن، شقد ينحمس أحسن، ما يلزق شي على شي من يستوي. فأظل أقلب بيه لحد ما يعني يشقر شوية، بعدين أخلي المي، قلتلكن على النظر عارفة المي. ورا ما كملت التمن أغطيه وأخليه يستوي على راحته. أشوف الفاصوليا جت للطريقة شوية، مثل ما تشوفن بنات بدت تستوي، بدت شوية تبلش عندي، أخليها بعد النوب تستوي شوية بعد يعني يعوزها. تعرفين الفاصوليا قد ما تستوي تصير أطيب، فأخليها شوية بعد يعني الراد ليج 10 دقايق ربع ساعة أخليها. بعدين بنات أخلي عليها زيت وثوم قليل، ما كثر ثوم يعني قليل حتى ما تطلع ريحة الثوم قوية
يخرب الفاصوليا، مو مثل البامية ايش قد ما تخلي لها ثوم تصير أطيب. لا الفاصوليا شي قليل ثوم وزيت وفلفل حار، عندي هاي مجمدتها بالمجمدة، فخليت لها فلفلة واحدة مثل ما تشوفن، حبة مال ثوم واحدة بس رميتها وخليتها، وخليت المعجون شوية ظل أقلب بيه، بعدين أخلي المي، هم كثر لها مي من نخل شو اسمه المرق يعني، على مش شنو تظل تفور يعني البامية والفاصوليا ورا ما تخلي لها المي المرق والمعجون ايش قد تفور ويا المرق تصير أطيب. البامية والفاصوليا ايش قد تفور ويا المرق تصير أطيب، تصير بداعة يعني ايش قد ما تظل تفور أطيب بعد. يعني استوت عند الدجاجة مثل ما تشوفون بنات، واستوى هذا اللي انتن تحبنه. أهم شي هذا العيون كان خليته. وتم أنا مستوى عندي، حط الغدا ونتغدى، وسامنا وسامكم ألف عافية يا رب. وما وصيتش نبلش الانتقادات على الفيديو على اليوتيوب، هم روح ننتقدني شو اسمه قناتي بالبايو بحساب التيك توك. أهم شي عجن هاي مال الدجاجة، خبصتني بيها خبص، حطيتها بس يشوفن ما ناكلها ذبيتها اصلا ما حد ياكلها، بس هيك خليتها على مود أشوفكن بخير ومع ألف سلامة.